ليلة هادية ونجوز نهار مليح. ما غمضت لا عيني لا ودني من الشخير نتاعك. على كل حال جوزتيها خير من الجيران نتاعنا. قول لي، رقدوا في الحبس؟ في ال commissariat ومن بعد يديهم الحبس، affaire قتيله. هو ولا هي ولا في زوج؟ في زوج. تهنينا من المزاحمه وال menu gastronomique كما يقول هو. هذا كل من الفوخ والزخ نتاعهم وين وصلهم. تهنينا من الماكلة تاع المرفهين وهذوك الاسامي اللي يحصلوا في القرجومه. القاضي وجماعته تروح طيبهم في الحبس. واللوبيا اللي يزوخ بها قسمها مع المحبسيه. ومن بعد نولو اللوبيا نتاعنا، الشطيطحه نتاعنا، الدواره نتاعنا، العصبانه نتاعنا، العصبانه نتاعنا، اللوبيا نتاعنا، الشطيطحه نتاعنا، بوزلوف تاعنا، الشخشوخه نتاعنا، اللوبيا بالكرعين، اللوبيا بالكرعين، اللوبيا بالكرعين، اللوبيا بالكرعين، اللوبيا بالكرعين. ايش خبر على جيراننا؟ يا بنتي هذوك الجيران كان لازم يكملوا حياتهم في الحبس، هذا ما كان. الحبس المؤبد. سامحوني ما راكم تشفاو فيهم، والحكاية هذه راهي ما عندها حتى معنى. هذه جات بيعه ولا شره؟ بيعه؟ لا لا، ما تقولوليش نتوما اللي لينا. صباح الخير. صباح الخير. رقدت مليح؟ كي الميت. يرحم بابك ما تهضرليش على الميت. هيا نوض نوض احمد نوض. واش تحبي نقول لك يا حنونتي، واش تحبي نقول لك؟ هاد المصيبة اللي طاحت علينا ما تكون غير غلطه. غدوه ان شاء الله كي تفطني سير تضحكي على روحك. خليني نرقد الله يرحم والديك. نوض يا احمد رانا في السيلون. انا الجريمة الكبيرة اللي درتها في حياتي اسرقت الروبان تاع اختي. تستعرفي باللي انت قتاله. ايوا القتاله عندها 30 سنة وطلبت السماح. السماح نتاعك ما راحش يعاود يحيي هذاك الميت. مادام تهضر على هذاك اللي قتلته، الجثة قبل ما تولي squelette لازم لها وقت. اما لا هذاك السيد مات قبل ما نجيو حنا هنا. قولي شكون تدير في l'académie de police في le cours نتاع médecine légale؟ كنت ترقد. انا بوليسي موش médecin. ماشي médecin. راكي تحستي راجل وجوزتي نهار كامل تقطعيه شراك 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 شراك، ودرتيه داخل المرميطه رميتي عليه la soude باش يدوب. وماشي محال طيبتيه. وماشي محال رميتو في اللوبيا وسربيتو للمشتريه. لقيتها وحدك هادي؟ ماشي وحدي، الخيط الكبير جاني من عند واحد anonyme. لاباس شريف؟ لاباس لاباس، هاك تشوف السي قادر انا مع l'enquête. صباح الخير جيراني. صدقوني بيمينة على بالي بلي بيتين هنا ما رقدش، طرى عليا ناس، بصح بقيت نخمم نخمم نخمم، وعلى بالكم لقيت squelette تاع من. هالمزية اللي قاعدة دخل روحه وسلكنا. لو كان غير خلاني نكمل ليلتي. راني ميت بالعيا. الحمد لله كي جيتو، راني فرحان كي شفتكم. حبالكم لينا عندها الحق، خلاص براءة. واحد ما قتل واحد. وال squelette هذاك تاع عمي المختار. نهار اللي رايح يسني. شي مرهب. هادي عوام وعوام وهو في قاع البير، واحد ما جاب له خبر. على بالكم انا بديت نخافه، وقيل من هذيك الضربة la riviera مسكونة. هيا بركنا بركنا من هذه الهضرة. اي حبس، انا تاني ما نحبش هادشي. واش راكم تحسوا كي خرجتوا؟ نجيب لكم اتاي، نجيب لكم tisane. والله غير رانا لاباس، محتاجين شوية راحة برك. هيا روح يا وليدي روح. والله ما حبيت تدخل في راسي هبال. الناس الكل حاسبين عمي مبحر وهو في قاع البير مسكين. تعرف الهبال وين مات؟ النهار اللي كان رايح يسني فيه العقد نتاع البيع. هذيك هي مازالت معاها. ايه هذه هي ومازالت مع هاد حبيت نقول لك على بالك السر تاعي نوار، راك تشوف هذا كل مرة تشوفه بزي، وهذا واش نحب نرسم انايا. شابين بزاف. شوف هذه في الصيف كانت واحد الشمس تحرك في جوان، هذه في الربيع، هذه هذا coucher de soleil كان في الخريف. راك تشوف هادو كامل بلاصة واحدة، بصح يتبدل فيهم اللون، يتبدل الضوء. استعرف. ايه الحمد لله تزيري استعرف. استعرف باللي شابين. على حسب شو راني نشوف فيك راح تخلصها تعشق في هاد البلاد. نحكي على les dessins توا. Déjà علاش ما تدخليش les beaux-arts؟ Les beaux-arts منك بصح، حسب لك اللي يجي يدخل ما يقبلوش اي واحد. علاش انت اي واحد؟ كاين plus واحد ال dossier على بال قد سخط لازم تعمرو. انا هو monsieur dossier، دخلت صاحبي لجامعة بoston SMS. هيا سيدي صحة ونقولوها كاينه منها، ودرت لي واحد ال dossier هو المخير في الدنيا. والديا jamais رايحين يقبلوا. نقول لك حاجة، نعرف حاجة على والدي، لو كان تحطيهم في امر الواقع ما راحش يولوا هكذا. ولا بينتي لهم بلي عندك الحق قبلك في les beaux-arts ما راحش يقولوا لك لا. ايوا سي طارق. واش راك حاب بالضبط بعد هذوك المحاكيات والخلايا تاع دعوة الشر؟ لا لا ماشي محاكيات، رجعت باش نولي لبلاصتي القديمة. في الدنيا بصح كي تخلص ولا لا؟ لا بلاصتي هنا في ال restaurant، كنت نسربي في وقت عمي رشيد. تخدموا ما محتاج بعد موتو هكذا، هذا هو الوفاء. اسمعوا، ما رانيش ميت خلاص ولازم نخدم. صح راك تتكاون الشيطان. قصتني الطوموبيل هذا شحال الله علينا، ودرك تخدموني. حي. انا حي وما حبيتش نشكي بهذوك les chauffards قتالين الطريق. تشتكي؟ علاه تشتكي؟ واش دانا للشروعات؟ حبيت تولي لخدمتك مرحبا بك، الدار دارك. صح كيما راك تشوف المشتريه ما كاش بزاف بزاف. ها شوف بعينك. اسمحوا لي، هنا دار cadavre. انا نروح ندوش. مرحبا بك الحاجة، تفضلي. ريحي خذي راحتك، راح نستكلف بك وتاكلي وين باش تهي الخاطر. تاكل الرهج، كي نحب نموت نجي ناكل عندكم. وهذا الكاس تاع الماء. واش بك؟ ما مشي يخلصوا فيك مليح. اي واش تحبي؟ كنتي تحلمي تولي esthéticienne ودورتيها serveuse، ياك؟ واش تحبي ندير لك؟ ودوك وليتي مزعوقه وعجوزه، ما كاش اللي حاب يتزوج بك. La Riviera، هذا هو الاسم الشباب اللي صابوها لهاد la gargote. كان جات ليا نسميه واد الناموس، هكذا كل واحد يولي لمضربو، ياك la vieille serveuse؟ ما تقلقيش، راني فهمت شكون هي. Quelle chance on a d'être venu au moment d'une scène de crime. Soyez les bienvenus, messieurs, dames. Vous voulez que je vous annonce la spécialité du chef? C'est elle qui a été accusée d'avoir dissous le cadavre dans de l'acide. Que non, madame. Notre chef cuisinier est plutôt spécialiste dans les accidents de voiture, voyez-vous. Justement, on m'a dit que la victime avait été attachée à un arbre puis qu'on lui était rentré dedans avec une voiture. هادو انا نروح نتكلف بهم. طارق. Oui. طارق. ها. فضلك روح شوف تجيب لهم واش يشربوا ما بيد ما ناخذ المنيو من عندهم. Bonjour. Bonjour, مرحبا. Alors vous avez consulté notre menu? J'ai lu les deux premières lignes, j'ai faim et je comprends rien à votre menu. Eh ben, laissez-moi vous éclairer. C'est quoi le festin soyeux sur lit forestier avec rivière balsamique? Ah, ça, c'est mon préféré. Nous avons un connaisseur là. Donc, c'est un morceau de viande de bœuf qu'on fait cuire à la vapeur. Ensuite, on le fait mariner dans des herbes et des épices et on le sert avec une purée très moelleuse et une sauce à base de vinaigre balsamique. Donc, en fait, c'est un steak purée. Non. C'est beaucoup plus raffiné que ça, puisque c'est mariné dans des herbes et des épices que probablement vous n'avez jamais goûté auparavant. Désolé, madame. On est venu pour manger, pas pour jouer aux mots croisés. Allez, ma chère, ça va? Oui. Eh bien, c'est pas de ma faute si votre culture culinaire se résume aux lentilles et à l'omelette frite. Voilà. De toute manière, on était venu que pour le squelette. Au revoir. ما نحب نسمع حتى كلمة. الأمانة نتاعكم راهي عندي في ال restaurant. يما. بنتي، قولي لي هاد الخدامين وين صبتيهم؟ ها؟ بعد هذاك ال jardinier يديه مدودين، ما يعرفش الماء ولا وشنو؟ راني معاك، ها؟ Je suis à l'œil. يما، راكي غالطة في المضرب، ماشي هذا هو ال restaurant ديالي. Tu me soulages, ma fille. La Riviera او جاي من الجهة الأخرى. ما تقوليليش هذاك اللي من الجهة الأخرى هذاك ديالك مبوري أكثر من هذا. بعدا يما ماشي مبوريا كيما راكي تقولي. Si, un peu quand même. أنت يا تلهاي بالستاك نتاعك، ها. يما هيا نروحوا للدار ونهضروا بعقلنا. Jardinier، هيا رفد لي الفاليزات، هيا. أوف، المزية راحت. على بالكم زاد دقيقة واحدة ما على باليش واش ندير فيها. على بالك راني نقرا فيها tellement مليحة، ما نحب نقبل روحي في les beaux-arts. ما انا عجبتني هاد الخدمة، هاتي نبحثوها هاتي. عسلنا، راك sûr؟ وزعما حاجة مليحة هذه، خفت من والدي أنا. نينا، أنت فنانة والفنانين ما يخموش هكذا. لو كان ماشي أنت تبدلي النظرة تاع الناس، شكون حبيتي يبدلها؟ الفنانين c'est des rebelles. بصح أنا jamais درت حاجة بدرك على والديا. بصح ما راح نديروا والو، راح نبحثوا les inscriptions، هذا ما كان. قادرين ما يقبلوكش. شفت حتى قلتها، كنت على بالي ما عندي حتى موهبة. غادك الحال، ما انا راكي حابة. يا سيدي. بالك عندك الحق، هيا هاك. ندير لواحد طاكسيور يخدم على الجي. هو اللي لحق عنا les beaux-arts. كيفاش هذا يدور بها؟ راني نعاود لك واش شفت. الولد هذا يعرف البنات وباين موالف، ما كان له نعاود لك عليه من نرفد. نجاة، واش راكي تقصدي بالهضره نتاعك هذيا؟ لو كان شفتي واش شفت، هاد الرسومات يهبلوا وانتي اجمل لوحه فيها. قالها هكذا، كلمه زايده كلمه ناقصه، المهم هذه الفكره العامه. بصح انا بنتي متربيه وانا اللي ربيتها على يديا، ماشي اللي يجي يعجبها. كيما يماها كانت مربيه مليح، والاول اللي جا ما عجبهاش. ما فهمتكش واش حبيتي تقولي. حمد ماشي من ولا ومنير وليدو. منير ارواح ارواح، طلع هذا البلاطو المانك، ما حبيتش تاكل مع الناس. زكية راكي تشوفي اللوبيا تاعي راهي دايرة حاله. راني نشوف، ما كان له زيد تقول لي. ولا انتبهتي مليح، الماكلة هذه ما يسموها غير اللوبيا. إما واش رايك نزيدوها في المنيو تاعنا، نشبحوها بشوية حشيش مقرطفه وشوية خل وغبيره تاع كمون، ونسميوها شريبه لوبيا spéciale. الناس هنا ما يحبوش هادشي تاع اللوبيا ويقول الحشيش وما رانيش عارف واش كي تهضر. هنا يحبوا ياكلوا ويشبعوا. سمحي لي حنوتي، سمحي لي. هنا في عين نوار انا هو باباها في الهرجمه. سي احمد، سي احمد من فضلك. ايوه. باسم الفريق الامني نطلب منك سماح على الغلطة اللي صرات. كاع الجماعة. باسمي انا الشخصي نطلب منك السماح، لانه كانوا بعض واحد الدوسيات كانوا مخبيين داخل القجر في العدالة، كانوا معمرين بالغبره، معمرين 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 معمرين، ومن بعد جبدت القجر راح في العدالة، راح ومن بعد تكسر القجر على زوج في العدالة وصارت البراءة. فهمت؟ Oui انا فاهم كلش. اسمع، راحت ضحية تاع الغيرة على جال اللوبيا تاعك بزاف بنينه، ولا صنعتك وخير منك. هادي ما فيها شك. صحيح. اسمع، اليوم الماكلة هادي راهي عليا. طيب نزيد لك. ها؟ زيد زيد. كيفاش تقولي على بنادم ساعة فرحان ساعة زعفان، فرحان زعفان، طالع هابط كي السونسور فرارة، ما عرفت وين تصد. ندب عليك وعلى الإحساس نتاعك هذا، هذه كل الدبارة نتاعك وصلتنا. حبيت تدخلهم الحبس وزدت شيعتها بهم. لو كان جات الماكلة نتاعك مليحة، لو كان في restaurant ما يفرقش. عمري ما شفت الناس هاربين على الماكلة كيما هاربين على الموت. تسمى دوكا ولات الغلطة تاعي أنايا. ايوا علاش لا؟ هاي الغلطة مرة أنت مرة أنا مرة أنا مرة أنت، نبدلوا. شوف يا سيدي، حاب تهضر على التبدال، أنا ثاني شحال وأنا حابة نبدل، وكاين حوايج بزاف حابة نبدلهم، وإذا بديت نبدا بيك نتايا. كيفاش؟ شوفي بالكفارة تصرتي هذه الكلمة وراكي متلقى 30. جرب بسعدك نقولها أنت قبل الأولى، أنت قبل الأولى. ردي بالك. جرب جرب بسعدك نقولها. سكت. واش هاد اللعب نتاع الدر هذا؟ شحال هذا شحال وانا نخزر نطاوع نشوف وانتم لا هبال، شاده في روحي باش ما ننطقش وانتم خاليين بوطه. من اليوم لا ريفيرا انا ندبر راسي بها.